إمتى تم تعريب اسم حي الأكراد إلى ركن الدين؟ حي الأكراد تحول اسمه بالفترة الوحدة يعني تحديدا تم تغييره، لأنه كان في يعني يعني الحركات القومية العربية اللي بهذاك الوقت اللي بيسموا حالهم العصمة العربية والقضايا هي، يعني طرحوا قضايا انه هدول الاكراد عم يطرحوا بشكل شعوبي وبدهم يطرحوا حالهم كقومية، لهيك يعني لازم نلغيهم ونمحي وجودهم بهالقضايا هي. واتخذت اجراءات كثير كبيرة يعني في يعني على كرد دمشق بهذاك الوقت، من ضمن القضايا هي مسالة تغيير اسم الحي من اسم حي الاكراد الى حي ركن الدين، نسبه الى ركن الدين ماكورس اللي يعني مدفون بجامع نحن بنسميه جامع الركنيه نسبه الى ركن الدين. وهذا طبعا هو من يعني من القاضي الكرد ايضا، لكن اسم الحي يعني وقت تقيم انت اسم شعب وتحط اسم شخص بتصغر من قيمة هذا الشعب يعني.